صباح الخير البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نقاد واحد الكليسه في الكوزينه. انا يلا غادي نبدا الخدمه. المهم انا يلا دخلت، كنت في سوق سيدي يوسف اللي كاين في هذا اللي كاين في اكادير. مشيت ناخذ فيه شي كراسه هكا يكونوا ديال الجلسه ونعطيهم داك الديكور اللي بغيت. الحمد لله لقيت جوج كراسه كاينين. هذا كان عندنا في الدار، هذا حتى هو غادي نغلفو. غادي ندير دابا، انا راه كاينه في الكوزينه، هانتوما الثلاجه كلشي. المهم مرونه القضيه حيت يلاه دخلت ها الكوزينه ها البلاكار كلشي مرون. المهم غادي نغلفهم ان شاء الله. تشهيت نغلفهم بالجلد، والجلد يكون ابيض كاليتي وتكون بيضه كما شفتوا. هذا كما قلت لكم كان عندي، هذا غادي نغلفوه، ما غاديش نخليه هكا، غادي نغلفو حتى هو بالجلد الابيض. خديت الجلد في اللون الابيض، فالابيض كيعطيها كيبهج زوين. وتشهيت الجلد في الابيض لانني باغا ندير في المخيدات، بغيت ندير فيهم واحد الطبيعات وهادو باش غادي يكونوا ان شاء الله. فوريكي راه ناسه بجد عجبوها الكراسه. ريكيتا نعسات هي، يلاه حطيتهم جات نعسات. هادو هما اللي خديت كما شفتوا من لافيراي. مشيت عند لافيراي بديت كنقلب لقيتها يعني صحاح فيهم داك العود صحيح. دابا غادي نبدا ان شاء الله، غادي نبدا باستغلاف. غنبدا بهذاك الداري راه ولا هذيك الفوتاي هذا. بعد ما غادي نسالي من هادوك غادي ندوز لهادو. هنا غادي نخدم بالماكينه ديال ضروري لانني خاصني نخيط ونخدم باش يجي داك الشيء لاصق وما يجيش يعني ما يجيش الثوب مفضفض عليهم. هذا الشيء اللي كاين. دونك قلت نشارك معكم ثانيه تجربه، نعطيكم شويه الحماس وشويه الطاقه باش تنوضوا تقادوا شي حاجه اللي عندكم في الدار ان شاء الله وتقادوها بيديكم. علاش لا؟ انا في الصراحه انا في امكاني انني نمشي ندفعهم، بامكاني انني نمشي نصايبهم ونجيبهم صايبين. كنبغي نخدم بيديا. هذا البرودوي ديال هذا ديال الجلد خديته من عند هاد الاخت هذه اللي كنشري من عندها. كاين هذا ديال الثوب وديال الجلد بجوج. يعني الثوب لا كان فيه ستيلو، مثلا كنتو دايرين ستيلو في الجيب ديال السروال ولا هذا وطلق لكم داك المداد، ولا راه اون فوا كترشوا عليه هذا كتضربوا شويه بيديكم. كاينه هاد الماركه هذه، شوفوا كيفاش دايره. هذه هي الماركه المزيانه. انا ما عرفت سميتو الصراحه، ما سولتش على السميه ديالو. هذا داير 85 درهم. اللي خدا كونتيتي كثيره. المهم هي شوفوا، اللي بغات شي حاجه تمشي تقول لها من طرف عالم ادم سعيد، راه اكيد من طرف نجاة، راه اكيد غادي ان شاء الله دير معكم ثمن مزدو. المهم هانتوما معايا غادي نخليكم تشوفوا كل شيء ان شاء الله. صافي هادشي اللي كاين. واقيلا ما نسيت حتى شي حاجه. بالنسبه للكراسه بشحال خديتهم 300 درهم الواحد، ولكن راه شي حاجه اللي صحيحه بزاف وزوينه. 300 درهم الواحد. لقيت عنده بزاف لقيت عنده تقريبا شي 6 خلاهم ليا. ب 500 درهم باش خلاهم ليا هاد الجوج، ولكن راه حاجه مزيانه. كنتمنى الفيديو يعجبكم، تابعوا معايا الفيديو. وهنا غادي نبدا بسم الله. دونك اول حاجه غادي نبدا بها اخواتي هي اني غادي ناخذ العبارات اولا القياسات باش غادي نقطع الثوب ان شاء الله. بالنسبه لهذا الظهر هذا غادي نديرو ملبوس، يعني غادي تخيط وغادي نلبسو ليها باش تجي لاصقه. وسمحوا لي على الكاميرا راه ما كنتش راده ليها البال، كتجي فلو ما رديتش ليها البال حتى لقيت الفيديو هكا. دونك كما شفتوا كناخذ الجنيبات وكناخذ الفوق والطول ديالو والعرض ديالو والارتفاع باش هكا غادي ندير، غادي نخيطها وغادي نلبسها ليها. اكيد غادي تكونوا فهمتوني وغادي تشوفوها اكيد ملي غادي نكملوها. من بعد غادي ناخذ هاد الجنيبات هادو غادي نعبرهم حتى هما شحال فيهم باش نشوف الثوب ديالي. تقريبا في هاد الكراسه وهاد الفوتاي هذا كفاني تقريبا واحد 8 متر حتى 9 متر ديال الثوب هذا ديال الجلد. 9 متر ديال الثوب ديال الجلد بالخديات ديالو بكل شيء اللي غنديرو ان شاء الله. صافي. هنا من بعد ما خديت العبار كنوطي داك العبارات اللي خديت غادي ناخذ الثوب كما شفتوا. غادي نحاول نفصل، حاولوا ديما تفصلوا على الظهر هكا باش حتى الا كتبتوا بستيلو ولا شي حاجه ما يتوسخش لكم الثوب ديالكم. دونك غادي نفصل على الظهر ديال الثوب وغادي نعبر. شحال عندي هذا السداري اولا هذا الفوتاي هذا لقيت فيه تقريبا 2 متر اللي لقيت فيه قل شي حاجه قليله. وبالنسبه للارتفاع ديالو على غادي نخلي الثوب على العرض ديالو. الثوب فيه متر وكذا و40، دونك غادي يكفيني باش غادي نخليه على العرض ديالو. هذا ما غاديش نحلو، ما غاديش نحل هذا الفوتاي. يعني بامكاني انني نحلو يعني نغلفو، لكن غادي يبقى غير هكا وغادي يجي مفيني. دونك هنا من بعد ما
قطعت الثوب، غادي نقطع الجنيبات كذلك حتى هما باش غادي ندوز ان شاء الله باش نخيطهم وباش نمونطيهم باش غادي نديرهم لهذا الفوتاي ديالي. من بعد ما كناخذ القياس ديال الفوتاي غادي ناخذ دابا القياس ديال الجنيبات حتى هو غادي نقطعو بطبيعه الحال. نحاولوا ديك الجهه المقنته غادي نوريكم بالنسبه للبنات اللي ما غاديش يكونوا يعرفوا يخيطوها، غادي نوريكم كيفاش تخيطوها باش تجيكم القنيته طلاقيه ديال الستار يعني في الدوره. ملي تبغيو تدوروا هكا باش تجيكم ديك الدوره تجيكم فينيه وتجيكم مقاده وما تجيكش يعني فيها شي ديفو. غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا ليها. المهم غادي نكمل ان شاء الله التقطيع ديال الثوب. وديما الجلد ما كنزيدوش لي سنتيم ديال الخياطه نهائيا لان الجلد لان الجلد كيتير، حنا خاصنا نتيريوه باش يجي داكشي مفيني. دونك ما تزيدوش نهائيا السنتيمات ديال الخياطه، داكشي اللي عبرتو في الفوتاي ولا السداري ديالكم ولا غادي ديروه. غادي نحط لكم ان شاء الله الصالون ديال الرويض الفيديو ديالو اسفل الفيديو، غادي نحط لكم كاع الفيديوهات اللي صايبت فيهم هكا هادشي ديال التغليف غنحطهم لكم ان شاء الله اسفل الفيديو، دخلوا واستافدوا منهم. علاش لا؟ بالنسبه لاي اخت بغات تبدل الديكور ديال السداري ديالها ولا العوده ديالها، طريقه سهله نتيا كتلهاي وكتشغلي وفي نفس الوقت كتصايبي السدير ديالك. هنايا غادي نقطع كما شفتوا هاد البارتيه هذه هي ديال داك السداري هكا. دونك غادي يشد معايا السي ادم باش نقطع الثوب ديالي. هذا الثوب كما قلت لكم هذا الجهه التحتانيه ديال الستاري، ديك الجهه الصغيره الدوره ديال الفوتاي هذيك اللي كتبان لكم دابا بلورونج هو اللي كنقطع عليها دابا. البنات اللي ما عندهاش الماكينه تقدر انها تديه، تقدر ما تخيطوش، تقدر انها تعاون غير الغرافوس ديال العود صافي، يعني ماشي الضروره واخا يعني الخياطه كتفيني كتزيد تفيني. دونك هنا هذه الدوره اللي قلت لكم باش تجيكم فينيه، ها هو الشكل باش غادي تصايبوه. دائما كتحطوا الثوب في الجهه الاخرى على الجهه الاولى وكتحاولوا تنيوها في التلاقيه كما كتلاحظوا وتعلموها بالستيلو، وكناخذوا الجهه الاخرى حتى هي وتنحطوها في الطلاقيه ونعلموها بالستيلو. ملي كنخيطوا راه حنا كنخيطوا دوك جدريبات، يعني كنلاقيو ستيلو مع ستيلو تنضربوا ليها الخياطه، اولا تنقطعوا بالمقص. هذا الشيء هذا اللي كنوريكم دابا كنقطعوا بالمقص صافي بالنسبه اللي ما عندهاش الماكينه. صافي هنايا بديت كنخيط باش ان شاء الله غادي ندوز باش نصايب الكراسه. الخياطه اللي عندها الماكينه راه كما قلت لكم راه غادي تجيها ساهله. الماكينه كما كانت غدوز لكم الثوب، غير خيطوه على ظهره. ملي كتخيطوه على ظهره راه كدوز لكم الثوب، لكن ملي كتخيطوه على الجلد نيشان ما تدوش الثوب نهائيا. هنايا راه ساليت داك الثوب ديال داك الغلاف اللي غادي نغلف به ان شاء الله. دابا غادي ندوز ان شاء الله باش غادي نصايب ديال الجنب حتى هو نخيطو حتى هو ونفينيه مزيان صافي. وغادي نمشي ان شاء الله باش نبدا في الكراسه. بالنسبه للكراسه في الاول ما كنتش باغا نحيد الصراحه العود، ولكن من بعد غادي نحيد العود لانني لقيت فيه هذا الفيسات كاينين. دونك غادي نحيد داك العود الفوقاني لانني بغيت داك الديكور ديال العود يبقى الصراحه زوين، بغيتو يبقى وبغيت ديك الجهه اللي فيها الغوز هي اللي تولي بيضاء. ولكن العود غادي نخليه لان عجبني الديكور ديال العود، غنخليه وغنعاود نفيرنيه من بعد. غندير ليه داك الفيرني اللي يعني ما كيكونش فيه اللون ترونسبارون باش يبين ليا غير اللون ديال العود بوحدو، لان الصراحه العود حتى هو زوين. وبالاخص غادي ندير الطبله حتى هي مواتيه معاهم، غادي نشاركها معكم حتى هي. وغادي ندير واحد الديكورات في الحيط حتى هي اللي غادي تكون باللون ديال العود. هادشي علاش بغيت نخلي داك هذا، علاش بغيت نخلي العود كيبان زوين وكيهرس ليا داك البيوضيه ديال الثوب في الكراسه. الصراحه دوك الكراسه مريحين والله العظيم، غزالين زوين بزاف، واخا قدام ولكن راهم غزالين. هنايا راني تراسيت الكراسه كما شفتوا هما غادي يكونوا بشكل دائري، ديما الجهه البرانيه كتكون كبر من الجهه الدخلانيه. دونك انا قطعت تقطيعه واحده، ولكن من بعد غادي نقص ديال الداخل لان ديال الداخل ديما كتكون قصيره. هذه الدوره هذه ديال الداخل كتكون صغيره على الدوره ديال برا. هنا غادي نحيد الكادر كما شفتوا، فهنا دايرين ليهم واحد العود اللي سادين بهم بلاصه ديال الفيسات، فانا طحت عليها وحيدتها بقششتو مزيان. تلقيتهم صافي تنحيدهم بالشينيور هكا
باش يتحيدوا ليا الشنيور ديال العود، باش يتحيدوا ليا دوك العويدات. صافي هنايا كيبانوا ليا الفيسات، صافي تنبدا نحل فيهم باش غادي نحيد داك العود اللي الفوق. نتوما غادي تشوفوا اكيد باللي راه داك العود غادي يعطي واحد المنظر زوين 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 بزاف لهاد الكراسه ديالنا. كما شفتوا من بعد ما كملت كنحيدهم، فهنايا كتجيني الفينيسيون زوينه. كما شفتوا غادي تجيني الفينيسيون زوينه لان داك الشيء كامل غادي يتدرج لداخل تحت من العود، غادي تجي مزيانه. هنا غادي نحيد دوك البينيس اللي دايرين ليه. بينيس راه كيتباع حتى هو كيزوقوا به الكراسه. انا غادي ناخذو طويل باش نزوق، غناخذو كبير شويه باش نزوق به الكرسي ديالي. اكيد غادي نوريه لكم. هنا غادي نحيد الظهر، نقطع هذا تنبدلو بشي حاجه اخرى لانني بغيت واحد اللعيبه تهبط ليا، ديك الكلاسه اللي تنجلسوا عليها تهبط باش حتى هي نغلفها وباش نفيني مزيان الكرسي. ملي نشد الثوب يتفينا ديال الكرسي مزيان لان الثوب غادي خاصو يتشد لداخل. فحيدت هذه حتى هي باش تغلف، يعني في نفس الوقت تغلف وفي نفس الوقت نصايب الثوب ديالي ونزيرو مزيان مع الكرسي من التحت. هنايا خديت الثوب الاول هكا اللي غادي يجي على برا كما كتشوفوا، وتن نزيرو مزيان بهذه الطريقه هذه. كنحاول نشدو بهذا، كنشدو بالغرافوز من القنت للقنت. ديما نركزوا على القناتي هما الاولين هكا، قناتي، ونحاولوا نجبدوا. خاصنا ضروري نجبدوا الجلد، جبدوا مزيان. انا راه الصراحه كيعاونني شويه راجلي كنعيط عليه هكا فكيجبد معايا الثوب باش كيجي حتى الكرسي فيني. يعني ماشي ملي كنوحل كنعيط عليه كيعاونني باش كما قلت لكم حتى الكرسي كيجي مفيني وكيجي لاصق ديما هكا. دابا غادي ندوز للجنب الاخر حتى هو غنحاول نجبدو مزيان مزيان وغادي نلصقو. صافي من بعد كيبقاو ليا دوك البلايص الاخرين تيجيو ساهلين باش انني نضربهم. نبدا نزير ونضرب، نزير ونضرب. هانتوما ضروري زيروا. انا هنا ما عاودتش ليه البونج الاحمر لانه اصلا هو فيه البونج لداخل. شوفوا هنايا كيجا كيفاش جا مفيني من بعد ما زيرت مزيان، جا مفيني هكا ما فيه لا تكريشات لا والو. دابا غادي نخدم ان شاء الله الجهه الدخلانيه حتى هي بنفس الطريقه. ديما الجلد كيبغي التجباد كما قلت لكم، وحاولوا الشياطه دائما تخلوها خارجه على برا باش هكا تيرشات لكم الثوب كما قلت لكم تقطعوه. المهم اللي غتقول لي هاد الثوب غادي توسخ نهائيا، بالعكس كيتمسح دغيا كتمسحيه، يعني كتوصلوا اي حاجه. دابا انا فاش خدامه شحال من حاجه وصلاتو فان فوا كندوز عليه غير يديا صافي يتحيد ليه. هنا من بعد ما كملت كما شفتوا في التغلاف هنايا راه خيط ليها هذه ديالها. انتم غادي تشوفوا كيفاش غادي تجي في التلبيسه، كتجي مفينيه الصراحه. ملي كتكون الحاجه مخيطه كتجي هكا مفينيه وزوينه. انتم غادي تشوفوها معايا كيفاش درت ليها. وحاولت انني لان الجهه اللورانيه عندها كبر من التحتانيه من القداميه، داكشي علاش حاولت انني ندلي الثوب من الوراء على القدام، والقدام راه غيجيني مفيني لانه فيه واحد الدخيلات هكايا. فغادي ندفع الثوب غير بيديا غادي يجي مفيني وغيدخل فيه الثوب. هنا دائما كما قلت لكم هادشي علاش ما جبت السنتيمات ديال الخياطه باش يجيني الثوب لاصق، باش ما لقيتو تنقصوا كاع نتوما شي سنتيم ولا باش يجيكم الثوب لاصق مع الفوتاي ديالكم. دونك انا ساليت المهمه الاولى اللي كانت هي هذه، الحمد لله نجحت. دابا غادي ندوزو للثانيه اللي هي هذه القناتيه. شوفوا ديك القنت ملي قطعتها وخيطتها، هذيك اللعيبه اللي كطراسيو بالستيلو هذيك هي اللي كتقطعوا بالمقص بهاد فيهم بجوج صافي، وكتلاقيوها اما باش ما بغيتو بالكولا ولا باش ما بغيتو صافي. تنحاول تاني نفيكسيه، غادي نحاول نفيكسيه مزيان. شوفوا من بعد ما تزاد عليه اللون الابيض كيفاش ولا كيبان الصراحه، ولا كيبان زوين بزاف. المهم انا جاني زوين. كنشكر السليعه ديالي. انا هاد الرجيلات كنت باغا نبدلهم ولا قلت زعما خليهم عود دابا حتى من بعد نبدلهم، ندير لهم دوك الاخرين اللي كيبانوا نحاسيين ان شاء الله، وغادي نبدلهم. غادي نحاول نشد مزيان الثوب ديالي هنايا ونحاول نجبدو من القنت الاخرى مزيان باش كيتشد ليا، ونحاول نجبدو ثاني من الجهه الاخرى وصافي. وكتفينيه مزيان باش يجيك الثوب ديالك مفيني. وكما قلت لكم دائما جبدوا وخدموا، نتوما كتجبدوا ونتوما كتخدموا باش كتجيكم الخدمه مفينيه. المهم انا راه ماشي يعني الخدمه راه مفينياش مزيان، المهم الحمد لله. المهم حاجه خدمتها بيدي، المهم درت معاها المستحيل باش تجي مفينيه.
ضروري غادي يكون شي ديفو ضروري، ولكن ما غاديش نكون كاع معلميه بزاف. صافي هنا من بعد ما كملت، شوفوا الكراسه ديالنا من بعد ما رديت ليهم الكادر كيفاش جا اللون ديال الكادر، يا سلام. الكراسه غلفت ليهم دوك البونجات ديالهم حتى هما، باقا ليا البونجه ديال الفوتاي ان شاء الله غادي نديرها. المهم الفيديو طويل بزاف، داكشي علاش بغيت نقسمو لكم. كما شفتوا البونجات راني غلفتهم، ولكن خاصني ندير لهم مازال لاستيك من التحت. هما هادو خاص يدار لهم لاستيك من التحت باش يتجمعوا. كما شفتوا الا بانوا لكم راه كيبانوا مدليين، خاص يدار لاستيك باش يتجمعوا ليه مزيان على ديك البونجه ديالهم. فكان هذا هو البارتي الاولى ديال الصالون ان شاء الله، ولا السيجور اللي درت. تابعوا ان شاء الله في البارتي الثانيه اللي اكيد غتكون واعره، اللي غندير فيها ديكورات، غندير فيها شحال من حاجه اللي غادي تعجبكم، اللي غادي تفيدكم اكيد. ما تنساوش لي جيم، لي لايك، لي كومونتير. السلام عليكم، الى فيديو اخر، الجزء الثاني ان شاء الله ديال هذا الفيديو هذا. السلام عليكم.